السلام عليكم. مركز جراحات الشخير وبفضل ربنا من نجاح لنجاح. النهارده معانا الاستاذ طارق 62 سنه. مشكله كبيره حصلت له، اضطرته ان هو يجي لنا يعمل عمليه تاني يوم. احنا عملنا له عمليه من 10 ايام او اسبوعين بالظبط، وشلنا له الدعامه من 4-5 ايام، وجاي النهارده اول استشاره ليه. ايه اللي خلاك تعمل عمليه يا استاذ طارق؟ انا من 5 سنين كنت متابع حضرتك وبتاع، كان بيحصل لي الشخير وبتاع، فقلت اذا كان على الشخير لا مش هعمل عمليه. لغايه لما الموضوع ابتدى معايا يزيد قوي لدرجه ان بيحصل لي خمول ونعاس اثناء السواقه. السواقه؟ يعني السواقه دي مره حصلت مرتين. مره الحمد لله ربنا ستر، كان جنبي واحد. ومره كنت رايح من ابو رواش لعند ابني في حدائق اكتوبر. ده امتى الكلام ده؟ كان امتى؟ قبل العمليه بيوم. قبل العمليه بيوم؟ انا جيت لحضرتك، انا خدت قرار على طول. عملت حادثه؟ قبل العمليه بيوم؟ حادثه بجد؟ حادثه بجد والله. ودخلت في عربيه وكده؟ وعربيتي لسه جايبها جديده، كنت انا مركز جدا ان ما اخبطهاش، وانا نعست في لحظه، رحت لابس. موضوع في منتهى الخطوره يا جماعه، موضوع في منتهى الخطوره. هو السؤال ليه تستنى؟ بقاله 5 سنين عنده شخير، وبقاله 5 سنين عنده مشاكل. انا اهملت فعلا. ليه تستنى لغايه لما تحصل مشكله كبيره؟ والحمد لله ان هي يعني جت في عربيه، يعني كان يبقى مشكله لو جت في بني ادم. ومثل العمليه دي بتاعت الدكتور في السن الصغير احسن كتير طبعا. كل ما الواحد بيتقدم في السن. اللوز بالذات دي اللي اتفاجئت بيها طبعا. عمليه 62 سنه اعمل لوز دي. طبعا. يعني عمليه صعبه. هو السؤال الحمد لله كان فيها مشكله العمليه؟ انا ما حسيتش بصراحه بحاجه. ما حسيتش بحاجه. انا عم عزت فوقني وروحت وابتديت اخد العلاج. الحمد لله. كان في مشكله كبيره في الالم والتعب انا كنت بخش انام كاني داخل. لا بتكلم بعد العمليه. لا بعد العمليه لا. هو عمليه بسيطه، شويه صعوبه في البلع عادي. انما بعد كده لما اتشالت الدعامه صراحه الموضوع فرق كتير خالص بقى. يعني انا نفس بقى كان 10 ايام اللي قعدتهم من غير بالدعامه. كان النفس بيخش طبعا بسيط طبعا، وبتنفس من بق طبعا. انما بعد كده الاكسجين بقى اللهم صل على النبي حاجه ببلاش. الحمد لله الحمد لله. طبعا دي العمليه دي انا بنصح بيها كل واحد فعلا بيشخر او عامله له مشاكل في النوم، دي ما يترددش، لان عواقبه والعمليه بتزيد، وانا اهملت والحمد لله. كنت متخيل العمليه تجيب نتيجه كويسه كده بفضل ربنا؟ لا والله ما كنتش متوقع يعني، بس الحمد لله. يعني قلت لو اي حاجه كده تمشي بس يعني نتحسن شويه. طبعا طبعا. لا الحمد لله. لكن بالنفس ده بفضل ربنا وبالنوم العميق ده لا بنام دلوقتي نوعا. كنت الاول نوم متقطع خالص، وممكن القف نفس واقوم اتعدل واقعد شويه كده على ما. دلوقتي احسن؟ لا الحمد لله الحمد لله. حد من الولاد قال لك اوعى تعمل عمليه؟ ايه اللي بتعمله ده وايه المشكله؟ بالعكس كلهم كانوا من زمان مشجعيني ان اعملها والله، وانا اللي كنت خواف، انا اللي وصلتها لكده. الحمد لله بفضل حضرتك بقى. الحمد لله بقيت كويس طبعا الحمد لله. تنصح بيه اي حد بيشتكي يجي، وان شاء الله هي عمليه بسيطه الحمد لله. كله بقى بالليزر، بقت عمليه بعملناها بالكوبليشن. ده الدكتور بصراحه ما حسيتش بحاجه. انا قعدت ساعه وربع في العمليه، بيقولوا لي ما حسيتش بحاجه الحمد لله، كله تمام. الحمد لله. الحمد لله سلامتك يا استاذ طارق، منورنا النهارده، وانا سعيد جدا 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 بكل عيان بيجي عندنا بيبقى متألم وتعبان وعنده مشكله، يخرج من عندنا بفضل ربنا كويس. الحمد لله. وتمارس حياتك بقى تاني ان شاء الله باذن الله. عادي تعمل اللي انت عايزه، وتسافر وتروح وتيجي وتعمل رياضه وكل اللي انت عايزه. ان شاء الله باذن الله. الحمد لله سلامتك يا استاذ طارق. ده فضل من ربنا علينا ومنه من ربنا علينا على هذا المكان وعلى الناس اللي بتشتغل في هذا المكان. ده فضل من ربنا انه بينزل شفائه على ايدينا. ده حاجه الحقيقه احنا بنسجد لربنا شاكرين على هذا الفضل وهذه المنه. وزي ما بنقول دايما اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. تحياتي ودعواتي الدكتور هشام ابراهيم.